ازيكم النهاردة فيلمنا بيتكلم عن سوبر ناتشورال دراما. قبل ما يبدأ الفيلم متنسوش تشتركوا في القناة وتعملوا لايك. الفيلم بيتكلم عن سي وعن ام اللي هما متجوزين ويكونوا عايشين في بلد في تكساس. ام بتكون عاوزة تنقل من البيت فبتكتب ورقة وبتخبيها عشان هي متعودة تعمل كده. وفي يوم وهما نايمين في الصالة بيشوف سي حاجة غريبة منورة في الحيطة بس هو مش عارف هي ايه. سي مش حابب انه ينقل من البيت عشان كده مبيبقاش مهتم بالموضوع، على عكس ام اللي بتكون بتدور على شقة على النت. وفي يوم وهما نايمين سمعوا صوت عالي وغريب، نزلوا عشان يعرفوا فيه ايه. الصوت كان جاي من البيانو بس ملقوش حد في الشقة، وقاموا راجعين نايمين تاني. تاني يوم بيبقى فيه دخان غريب قدام البيت بتاعهم، وكان فيه حادثة. في الحادثة دي بيبان إن سي فقد الوعي، ولما بيروح المستشفى بيكون مات. بتروح ام عشان تودعه وبتكون حزينة جدا وبعد كده بتمشي. في الوقت ده بيصحى سي ويبقى مستغرب هو موجود فين، وبيتحرك وبيبقى عليه بطانية وبيمشي بس محدش بيبقى شايفه، لغاية ما بيتفتح قدامه باب بيبقى عليه نور بس سي ما بيهتمش فبيتقفل تاني. وبيقعد سي يمشي لحد ما يوصل للبيت ويخش المطبخ يبص على صور هو ومراته. في الوقت ده بتيجي ليندا وهي دي السمسارة بتاعت الشقة، وبتكون جايبة أكل الأم بس أم مبتكونش موجودة. وسي بيقعد يبصلها بس هي مبتشوفوش عشان هو محدش بيشوفه. وليندا بتسيب رسالة لأم وبتمشي. وفي الوقت ده بتيجي أم وبتبقى حزينة جدا، وبتقرا الرسالة اللي سابتها ليندا وبتبقى حزينة جدا. بتخش أم للأوضة وبتقعد تعيط وبتفتكر سي. سي بيبص بيلاقي في البيت اللي قدامه شبح. أم بتبقى عاوزة تغير كل حاجة في البيت وتسيبه وتمشي. وبيرجع سي للشباك وبيتواصل مع الشخص اللي قدامه وبيسأله انت قاعد ليه هنا؟ قاله مستني حد. فسأله مين الحد؟ قاله معرفش مستني مين. وفي مرة سي كان قاعد، ام دخلت ومعاه راجل وكانت بتحضنه وهي مبسوطة. سي بيحس بغيرة كبيرة فقرر انه لازم يحسس ام بوجوده، وراح ضرب الكتب ووقعها في الأرض. ام بتلاقي الكتب مفتوحة على جملة فكرتها بسي، وقعدت ام تسمع الأغنية اللي سي كان عاملها وسرحت مع الذكريات اللي ما بينهم. وبعد أيام بنشوف ام وهي بتلم حاجتها وخلاص هتمشي من الشقة، وبنشوفها وهي بتكتب ورقة هتسيبها قبل ما تمشي وبتحطها على الحيطة وبتودع البيت وبتمشي. سي بيبقى قاعد في الشقة حزين، وبنشوف سي وهو بيحاول يطلع الورقة من الحيطة وبيشوف أطفال داخلين بيلعبوا، وبيعرف إن خلاص في سكان جديدة للبيت. بيبقى سي متضايق من وجودهم وبيحاول يحسسهم إن البيت مسكون عشان يخافوا ويمشوا، وبيحاول يخوف الأطفال والأطفال بتبقى مرعوبة جدا. وبيقعد يوقع الصور والأم بتقنعهم إن مفيش حاجة، لحد ما بتبدأ تشوف حاجات غريبة فبيسيبوا البيت وبيمشوا. وسي لسه بيحاول يطلع الورقة من الحيطة بس ما بيعرفش. وبيروح سي تاني على الشباك وبيسأل الشبح اللي قدامه مين معاك في البيت وبيقوله أنا لوحدي. وبعد أيام البيت بيسكن تاني ويبقى فيه حفلة، وسي بيبدأ يخوفهم تاني لغاية ما الناس بتمشي. وبعد أيام البيت بقاله كتير محدش بيسكنه، ولسه سي بيحاول يطلع الورقة بس المرة دي بينجح إنه يطلعها. وفي الوقت ده بيبقى في ناس بتهد البيت، وبنشوف سي والشبح اللي قدامه واقفين قدام بعض ومستغربين ومش عارفين ايه اللي هيحصل. الشبح التاني بيقول ان كده مفيش حد هيرجع تاني، وبنشوفه وهو بيختفي من تحت الملاية. ومكان بيوتهم بيتبني مكان كبير، وبيبقى سي مستغرب من المكان، وبيطلع سي على السطح وبيرمي نفسه من فوق. ولما بيصحى بيلاقي نفسه في مكان غريب، وبيشوف سي ناس غريبة فبيعرف انه في عصر تاني خالص. بيشوف سي بنت وهي بتكتب ورقة وبتخبيها تحت الصخرة. المشهد ده بيفكره بآم بس بيفتكر إنه في عصر تاني. وبعدين بيشوف سي إنه في البيت بتاعه وبيشوف نفسه هو ومراته لأول مرة وليندا السمسار. بيقعد يشوف سي الشبح هو ازاي كان عايش. في الليلة اللي قبل ما يموت سي كان قايل لمراته إن جاهز إنه ينقل. سي الشبح كان زعلان عشان كان ممكن يكون زوج أحسن من كده، وقعد على البيانو وعمل صوت يضايقه. وبعدين سي الشبح بيسحب الورقة، وأول ما يسحبها اختفى من تحت الملاية. وبيخلص فيلمنا. أتمنى إنه يكون عجبكم، متنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وتعملوا لايك وتكتبولي عاوزين ايه.